السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العلاج الكحة، الكحكحة، تعب الجهاز التنفسي، حشرجة في الزور، شكة في الزور. زي ما انت شايفة معانا وصفة سهلة جدا ومتاحة دلوقتي. معانا طبعا الليمون، البرتقال، عندنا جنزبيل فريش، ونزلنا عليهم بميه مغليه وكركم اكل، وبعدين يغلوا على النار غلوه واحده، وبعدين نصبهم. اما الحاجه تدفى شويه، معلقه عسل نحل، بس عسل نحل طبيعي. لاحظي ان العسل النحل لو مغشوش ده مش كويس. لو عسل النحل زودتيه كتير قوي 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 بيزود الكحكح، فهي معلقه عسل نحل بس كفايه. للكحه والبلغم جميل جدا، بيهدي اي سعال موجود، وبينظف مجرى التنفسي. بسم الله ما شاء الله، حاجة جميلة جدا. طبعا المتوفر معانا دلوقتي موجود، احنا في موسم البرتقال واليوسفندي والليمون، حاجات جميلة، والجنزبيل. جربيها هتعجبك جدا.